جمهورية باكستان الإسلامية، وسعدت غاية السعادة في الالتقاء بالقادة السياسيين، سواء رئيس الجمهورية وكذلك زرنا رئيس مجلس الشيوخ، وكذلك زرنا أيضا مع صاحب المعالي قائد الجيش، وكذلك زرنا البرلمان والتقينا بصاحب المعالي رئيس البرلمان، والآن نزور صاحب المعالي حاكم السند الأخ المبارك الطيب. وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يحفظ باكستان وأمن باكستان وشعب باكستان، وأن يبارك في هذه البلاد المباركة، وأن يحفظها من كل شر وسوء وفتنة، وأن يبارك في اقتصادها، وأن يجعلها إن شاء الله من الدول التي ترتفع في مكانتها وفي اقتصادها وفي حياتها وفي حياة شعبها. وأتمنى من الله سبحانه وتعالى السعادة لكل فرد من أفراد هذا الشعب الطيب. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.